السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم جيتكم بكيك ديال الشوكولا. هاد الكيك يجي بزاف بنين، قد ما نقول لكم بنين ما نقدرش نوصفه لكم، غير بزوج حبات تاع بيض، خاصة لعشاق الشوكولا على بالي بلي راح يعجبكم ويجي خفيف، قد ما تاكلوا منه ما تشبعوش. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا اشتراك القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. يلا معايا نشوفوا مقادير الوصفة. عندي هنايا زوج حبات نتاع البيض، قرصة نتاع الملح، كيس سكر فانيلا، وملعقة صغيرة مملوءة حوالي 8 غرام تاع خميرة كيميائية، 6 ملاعق كبار نتاع السكر، و8 ملاعق كبار نتاع الزيت حوالي 50 مليلتر، و10 ملاعق كبار نتاع الحليب، و8 ملاعق كبار نتاع الفرينة ما يعادل 100 غرام، و3 ملاعق كبار نتاع كاكاو بني. في récipient حطيت زوج حبات نتاع البيض والقرصة نتاع الملح، نزيد لها السكر، ست ملاعق كبار، نخلط مليح بالباتور حتى يولي اللون تاعو ابيض. زدت هنايا حوالي 8 ملاعق كبار نتاع الزيت، يكونوا مملوئين. نكمل نخلط بالباتر. نزيد 10 ملاعق نتاع الحليب، نكمل نخلط. زيد كيس سكر فانيلا، وغادي نزيد هنايا الفرينة، قلنا 8 ملاعق كبار يكونوا مملوئين. زدت لها 3 ملاعق تاع الكاكاو بني يكونوا ممسوحين، ونغربل مليح النواشف نتاعي. زدت لها ملعقة صغيرة تاع خميرة كيميائية حوالي 8 غرام، تقدروا ديروا باكي. نخلط مليح من اعلى لاسفل، من اسفل لاعلى. كيما راكم تشوفوا الخليط تاعي في ال moule حكمت درت له papier cuisson ودهنته في الاطراف بالزبده. نفرغ الخليط تاعي ونحطه في ال four على 180 درجه. من جهة انايا حندير هنايا القهوة، نشربها بالقهوة، درت لها شوية نتاع السكر باش ما تجينيش مرة. مرة ما وجد الكيك تاعي تقبتو باش هكا نشربو بالكاس نتاع القهوة. اللي كنت ضيفت له شوية نتاع السكر باش ما يجيناش مر. بالنسبة للغاناج عندي 75 غرام chocolat noir و50 غرام la crème fraîche، خليتهم يذوبوا في micro-ondes او حمام مائي، وفي الاخير زدت لهم نصف ملعقة صغيرة تاع الزبدة وحطيتهم في الثلاجة يبردوا. مور ما برد الكاناج تاعنا ضفت له نص كاس نتاع la chantilly، نص كاس حتى الكاس غير ربع، نخلط مليح حتى يطلع ويولي القوام تاعو متماسك. شوفوا طلع لي الكاناج تاعي ولا خفيف. بالنسبة la génoise مور ما شربتها بالقهوة نحط لها الكاناج تاعي. راح نحضر هنايا كريمة الشوكولا اللي راح نديرها في الاخير. عندي 90 غرام شوكولا، شوكولا مخلطه حليب وسوداء، وعندي 70 غرام ديال la crème fraîche، ذوبتهم في micro-ondes او حمام مائي، وفي الاخير زدت لهم نصف ملعقة صغيرة نتاع الزبدة ونخلط. نفرغ الشوكولا نتاعي فوق la génoise. بهذه الطريقة. كما راكم تشوفوا الكيك تاعي هنايا راه واجد، درت له شوكولا وراح نزينو. طريقه التزيين تزينو كيما حبيتو نتوما. راح نقسم الكيك تاعي. قسمته على 6، تقدروا تقسموا كيما تحبوا، انا قسمتهم يعني شوية كبار. في الاخر زينته بشوية نتاع الجوز. كيما راكم تشوفوا الكيك راهو واجد، و juste ما راح ديروه على بالي بيه راح ينجح معاكم من اول تجربه. شوفوا كيفاش يجي خفيف وما يقهمش وما يتشبعش. ما تنساوش ديروا اشتراك للقناة وتفعيل الجرس باش هكا كل وصفه راح نديرها راح تخرج لكم وتجربوها. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير.